تستقبل ولاية أدرار العديد من السياح داخل الوطن وخارجه نظرا لتوفرها على جميع مقومات السياحة من مغارات وكهوف وقصور وغيرها. توجد بها عدة قصور بشكلها الرائع كقصر تيميمون وتمنطيط وزاوية كنتة، كما توجد بها العديد من الحصون والقصبات التي تبقى شاهدة على عراقة تاريخ المنطقة وعلى الحضارات التي سادت المنطقة في تلك الفترة. إن ما يميز تلك القصور هي هندستها المعمارية وتاريخها العريق، بالإضافة إلى وجود مغارات والتي تعتبر كأبرز المقومات السياحية كمغارة إقرز ومغارة قصر شماسخة. إن ولاية أدرار وعلى غرار ما تشتهر به من مقومات سياحية يشتهر أهلها بطبيعتهم المضيافة وكرمهم وطيبتهم. اشتهرت ولاية أدرار بأنها المنطلق العلمي للأئمة نحو الجزائر، حيث يوجد بها الزاوية المشهورة الشيخ بالكبير. تزينها الكثبان الرملية والتي تشمل مساحات واسعة. يوجد أيضا بها قصر وهابيب، وهو معلم أثري قديم ويعد عبارة عن سلاسل جبلية يحتوي على خطوط ورسومات حيوانية ونباتية. يوجد بها أيضا منطقة أمقيد والتي تعتبر منطقة تاريخية ونقطة عبور للقوافل التجارية نتيجة موقعها الجذاب. يوجد بها أيضا وادي كعرون، وهو عبارة عن أبراج وأساور ومجاري للمياه يزيد عمرها عن 10 قرون مترامية على أطراف وادي عكرون. تعتبر ولاية أدرار الوجهة المفضلة للكثيرين ومحطة لهم لاكتشاف جمال المنطقة التي تقع بقلب الصحراء ويقصدها الكثيرين لمشاهدة أجمل غروب شمس في العالم. إنها أدرار البلدة التي جمعت الأخيار، وكانت ولا زالت سفيرة للجزائر بتقاليدها ومقوماتها التي تجذب الكثيرين من العشاق.